Bonjour, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم, on se retrouve pour une nouvelle recette. أنا حندير des escalopes de dinde farcies aux épinards et champignons. سهلين وخفاف يجوا بنان بزاف pour un dîner ou la vite fait. نروحو نبداو directement les ingrédients. Donc, pour les ingrédients لهنا عندي les épinards ولا السلق اللي كنت غسلته في الماء والخل ونقيته مليح وقطعته. وعندي 4 غوستاي دونك سنينه تاع الثوم ولي شامبينيون اللي حندير لا موتي في لا فارس ولا موتي راني حنخليها بور لا صوص. وهناك عندي دي اسكالوب دو داند. انا هنا درت داند، تحبوا ديروا بولي ديروا بولي يا با دو سوسي ولا فيوند ولا كيما حبيتوا، مي اليوم انا خيرت لا داند. نروحوا نبداو ديريكتومون لا بريباراسيون. دونك هنايا دون اون بوال واش درت، حطيت شويه ان بو دو بور و درت لا موتيي تاع لي شامبينيون كيما قلت لكم قبل اللي حنديرهم مع لا فارس. دونك فوالا نخليهم برك يتقلاو مليح في هذاك لو بور و نزيد لهم شويه ملح وشويه فلفل كحل، فريمون شويه برك تاع فلفل كحل. جو بونس ما درتش الملح هنا باسكو حندير في لا فارس، وديجا ما تكثروش الملح باسكو السلق ديجا ومالح شويه. اون فوا كو هادوك لي شامبينيون تاوعي خلاص طابوا لي شويه، ندير في لا ميم بوال، ما نبدلش المقله باش تقعد لي البنه. درت شويه تاع الثوم، هادوك لي 4 غوستاي جو لي زي رابي، وزدت معاهم السلق هنا ما يخلعكمش لا كونتيتي بيان سور كيما كامل يعرفوا السلق من بعد يعاود يشرب. دونك انا هنا درت ربطه، تحبوا ديروا ربطه زوج، انا درت وحده كانت كافيه. دونك فوالا ونقعد جو ميلون شويه باش ما يتحرقليش الثوم ولا لاي. نغلق عليه شويه ونعاود نحل ونزيد له الملح، دونك دو سيل، فلفل كحل، بافغ نوار، و هنايا انا زدت له ان بو دو كوري برك باش ما يتقادليش بزاف البنه تاع السلق. نتوما تحبوا ديروا غير الملح والفلفل الكحل ديروا معليش، ولا تحبوا ديروا الكوري ولا اون اوتر ايبيس اللي تحبوها يا با دو سوسي. دونك نغطي عليه مليح ونخليه يطيب. اون فوا كو شتو بدا يطيب سي بون، نزيد له هذوك لي شامبينيون اللي كنت قليتهم ديجا و جو ميلونجي بتي بو، نخليه هكا ينشف لي شويه الماء، ونروح نجيب دو فروماج غابي. دونك انا هنا درت شويه فروماج غابي معاه ونخليه حتى وين هذاك نشوف الماء هذاك نشف، pour ne pas perdre déjà les vitamines تاعو، ما نفرغوش الماء و ميم طون باش ما يواسيليش بزاف لي اسكالوب. دونك فوالا نخليه كيما قلت لكم ينشف دو كوتي، و اون فوا كو يطيب وشفت الماء هذاك نشف، نروح نجيب لي اسكالوب ونبدا نعمرهم لداخل. دونك ندير شويه لا فارس و زدت لها ان بو دو فروماج غابي. هنا تقدروا ديروا فروماج فوندو اذا حبيتوا، ولا ما تزيدوش ديجا كو درنا ديجا في كي كان يطيب. و سيو اغلقوها دون فاصون اسكو لا فارس تقعد لكم لداخل. و هنايا تحبوا تغلقوها افيك دي كوردون ولا تخلوها. نزيد لكم لا دوزيام. بلا ميم فاصون لا ميم شوز ندير لا فارس اي دو فروماج غابي. Voilà. Donc هنا toujours في la même poêle pour garder toujours هذوك les saveurs. درت une noisette de beurre وحطيت les escalopes تاوعي يطيبوا des deux côtés، نحمرهم مليح. دونك فوالا كم شفتوا ما تفتحوليش نتوما، اذا خفتوا يتفتحوا لكم كيما قلت لكم tout à l'heure vous pouvez mettre c'est-à-dire vous pouvez les fermer avec des cure-dents. هنا اون فوا كتقلاو لي انفا تحمروا لي دي دو كوتي، نحيهم ونجيب لا دوزيام موتيي ولا لا موتيي تاع لي شامبينيون اللي خليتهم بور لا صوص اللي حندير بهم اون صوص على كريم او شامبينيون. هنا تقدروا ديروا ان بو دونيون غابي، تقدروا تزيدوا حبه بصل مرابيه، انا ما زدتش. فوالا و اون فوا كو شت لي بلوتو لي شامبينيون هذوك طابولي، نروح نجيب لا كريم ليكيد
وزدت لها هنايا ان بو دو موتارد لا كلاسيك ولا موتارد سال اي بوافون نوار. هذا ما كان. وانا زدت لها شويه تاع الكوري بور رابلي لو غو تاع لي اسكالوب باش نقعد توجور في لو ميم غو. هذا ما كان. نخليها هنا سي لو فلاش بركا اللي راهي تبان بيضه بزاف مي الا بري كوميم لا كولور تاع لا موتارد. دونك نعاود نرجع لي زيسكالوب تاوعي يكملوا طيابهم في لا كريم. فوالا اون فوا كو شفتهم اون فوا كو شفتهم طابو سايي نعاود ندخلهم مليح مليح في هذيك لا كريم ونخليهم دو كوتي. فوالا دونك هنايا بوغ اكومبانيي مي زيسكالوب واش حندير دي ليغوم سوتي. حكمت بطاطا زروديه والقرعه دونك بوم دو تير كاروت اي كورجيت قطعتهم وفورتهم. دونك فورتهم ماشي طياب كومبلي مي نص طياب و باش يقعدوا لي كروكون. ودرت في المقله درت شويه تاع زبده ان بو دو بور وحطيت هذوك لي ليغوم تاوعي اللي كانوا مفورين زدت لهم المعدنوس والثوم والملح والفلفل الكحل. هذا ما كان. وحمرتهم مليح مليح. فوالا يفوا علي دوسمون برك باش ما يتكسروا لكمش. فوالا وتخلوهم يكملوا شويه طيابهم برك لو طون لي يتحمروا ولو طون يشربوا لكم هذاك لو بور ويطيب لكم الثوم اي تو. بعد درت لهم الفوق ان فيلي دويل دوليف سا دون ان تري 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 بون غو فريمون شويه برك ما تكتروش. دونك نروحو ديريكتومون نبداو لو دريساج تاع لاسيت تاعنا ولا لاردواز. نحط مي زيسكالوب لي طابولي تري تري رابيدمون ما يطولش. لا دند و لو بولي معروفين ما يطولوش في الطياب دونك يطيبوا تري تري بيان اي فيت في. نحط لي ليغوم و لا صوص تاعي بلي شامبينيون. دوك نحكم وحده من زيسكالوب نقسمها باش نوري لكم الانتيريور كيفاش يكون. فوالا كيفاش يجي من الداخل بريزونطابل ميم بور دي انفيتي ولا اي تري تري بون كرويي موا. الناس اللي ما يحبوش السلق اي انا جون في بارتي vous allez adorer هاد لا ريسيت elle est très très bonne وتولوا تاكلوا السلق كرويي موا. دونك فوالا هذا هو لو بلا تاعنا تاع اليوم ولا لا ريسيت تاع اليوم. جيسبر كو لا فيديو تكون عجبتكم. n'hésitez pas s'il vous plaît à liker et partager et vous abonner s'il vous plaît. Je vous dis à la prochaine Inch'Allah.